يا صباح النور، يا صباح الخير مجموعة الخير. شكيفكم يا وني؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تعودوا في تمام صحتكم وعافيتكم. جيت نشارك معكم فطور مغربي من بيت مغربي في البادية. كيف تلاحظتوا معايا كاين الشاي المغربي حاضر بالنعناع وبأتاي، كاين البطبوط حبيباتي، ما شاء الله ما شاء الله، زين تبارك الرحمن، كل شيء بسيط وتبارك الرحمن ذاك زين كامل. البطبوط راعي هذا زين تبارك الله، لا بالقمح. كيف ما كتلاحظوا معايا مجموعة الخير، نتمنى ان شاء الله يعجبكم من اعجابكم هذا الفيديو. قلت نشارك معكم فطور اليوم. التبصيل الطوس الازرق حاضر معنا ما شاء الله تبارك الرحمن، وتبارك الرحمن هذا البطبوط بالقمح ما شاء الله جا رائع. جالسة نشارك معكم الفطور ديال صباح اليوم حدنا لحقنا. وهنا حبيباتي غادي نطيبوا البيض البلدي ديال البلاد كيف ما كتلاحظوا تبارك الله ما شاء الله. حبيباتي ما شاء الله البيض البلدي كيف ما كتلاحظوا غادي نطيبوا غير الوليدات الصغار وكنسموه بالكمون، كيجي رائع رائع ما شاء الله. حبيباتي نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو، تفاعلوا معاه وتخلوا لي ارائكم. انا ببساطته بكل شيء شاركته معكم. هنا درنا الزبدة ودرنا العسل باش غادي نيدموا داك البطبوط ديالنا كيف ما كتلاحظوا حبيباتي. ان شاء الله ينال اعجابكم وتفاعلوا مع هذا الفيديو من قلب البادية. ما شاء تبارك الرحمن. وهنا حبيباتي من بعد ما دهنت البطبوط ديالي بالزبده وبالعسيله ما شاء الله كيف ما كتلاحظوا غادي نمشيو باش نفطروا على برا. وجدنا الطبلة خارج البيت في الجو ديال الشمس ورائع جو البيض البطبوط كلشي داك اللي راحتو معايا طرحناه في الطبلة وغادي نفطروا ان شاء الله. الف صحة وهنا على قلوبكم حبيباتي. نتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع هذا الفيديو ونال اعجابكم، والى عاد عجبكم خلوا لي التعاليق ديالكم، غادي نشارك معكم بزاف ديال الحاجات ان شاء الله في تمام الصحة والعافية. وهون كيف ما كتلاحظوا راه من قلب البادية كنفطروا تحت الشجرة.